صباح الخير أيها الأصدقاء. فقرتنا اليوم رقمها 649 تعالج فكرة ترتيب الجدول تصاعديا أو تنازليا كأرقام. لنفترض أنه لدينا هذا الجدول بسيط له أرقام معينة، نستطيع عن طريق هذه الدالة أن نطلب ترتيب الأرقام الموجودة في الجدول لكي يكون من الأكبر إلى الأصغر. دالة بسيطة جدا، عندما نضعها نربطها مع الجدول الأساسي وتعالج أنها ترتب لنا الأرقام حسب ما يكون من الأكبر إلى الأصغر. لنعالج الموضوع بالملف التنفيذي. نلاحظ أننا عندما نغير الرقم هنا مباشرة أخذ الرقم الأكبر، أوتوماتيكيا، لأن هذا المجال هو دالة مربوطة مع الجدول الأساسي. فكرة جميلة جدا نستطيع أن نستخدمها في جداولنا. نلتقي غدا إن شاء الله مع معلومة جديدة ومفيدة ودالة تسهل عملنا. وفي النهاية أذكركم بميزة اللغات الموجودة والترجمة الموجودة في اليوتيوب عندما نختار الإعدادات. إلى اللقاء غدا.